السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة VGS المبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا كيفاش كنا افيشينا ونقصنا يعني وزدنا لي مونطون. فدابا عندي ها هو يعني لي مونطون ديالي هما مافيشين، الكلاس مافيشيه. فقط الايرور اللي كانت عندي هو انني كنت غلط هنايا، كنت داير كلاس اوبجيكت هكذا تيست تي، فداك الشيء علاش مكانش مافيشي عندي. فدابا عندي نفس السميه ديال لا كلاس اللي هي اوبجيكت، كلاس اوبجيكت. فدابا انت كيف كتشوف هي مافيشيه. فإلا جيت لهنايا ودرت مثلا صالير، درت 5000، جيت درت هنايا مثلا بلس فعطاني 5000. درت لوكاسيون، جيت درت هنايا مثلا 2000 نقصت الموان، درت شي حاجة أخرى مثلا 4000 ودرت مثلا كريدي. فدابا عندي الموان. فإلا جيت فهو ولات عندي هنايا 1000. فدابا شنو خصني ندير؟ كما قلتلك خصني ملي نكليك هنايا يعني نسوبريمي هاد لي مونطون هادو من لاخر من كسميتو من يعني من اليوال ديالي. فانا يعني كنهضر وكان بنفس الوقت كنفكر في الاخر في الكود، كنفكر يعني فقبل يعني ما نزيد هادو فبغيت نزيد غير واحد القضيه. فإلا شفت هنا ملي كنكلي فهي كتزيد الفيد. هنا هو أن عاوتاني إشكال كيعطينا النان. فباش نتفاداو هاد المشكل أنه يصيفط لنا يعني الفيد، حيد هاد المين حيت مخدامش به. فباش نتفاداو أنه يعني يصيفط لنا هاد الفيد هذا، فغادي نجي لهنايا الأب بوان فيو. فغادي نمشي للميثود اللي هي اد ديبونس، اللي لا اد ديبونس ولا اد كاع. فيهم غادي نتيستي بعدا بأن لي الشون يعني بعدا بأن راه عندي ما نصيفط، بأن الداتا راه كاينة. كنقول if this data بوان ليبيلي هكدا بوان لانت جي تي اش. كنقول شنو كنقول هنا؟ كنقول إلا كانت عندي ليبيلي و اون ميم طون يكون عندي حتى البرايس ديس، يعني راه كاين عندي ما نصيفط، كاين عندي الداتا باش ما نصيفطش الفيد. ديس بوان داتا بوان برايس بوان لانت، ني بجوج بهم كاينين. فإلا كانوا عندي عاد نصيفط. فنفس الشي غادي نجي هنايا غادي نهزو غادي نزيدوه فين عندي هنايا في اد كاع، نزيدو لهنا وغادي نحيد هاد اللعيبة هادي من هنا ونزيدها هنايا. فدابا يعني حتى يكونوا عندي عاد غادي يتاجوتا، عاد غادي يتاجوتا لكاع. فإلا ما كانوش عندي ما يتاجوتاش. فغادي نخليوه يكومبيلي. فقلنا غادي يعني فاش نكليكي على الاخر على الاخر على ديبونس هنايا على داك يعني على الايكون اللي هي ديال لا سوبريسيون، غادي خصني نسوبريمي يعني فغنتيستيو دابا. فدابا ما كيزيد والو حيت عندي الفيد، فمحدد الداتا كاين فيه الفيد فما غيزيد والو. الا جينا درنا صالير مع 5000 درنا بلس فغيزيد حيت دابا ما عنديش الفيد. فدابا قلنا غادي نسوبريميو. فباش نسوبريميو فغادي نزيدو واحد الميثود نسميوها يعني ريموف ولا سميها اللي بغيتي. انا نسميها ريموف ديبونس. فغنزيدها هنايا يعني باش نسوبريمي واحد ديبونس. فغادي نجي عندي هنايا في لي ميثود عندي اد ديبونس. فغنجي هنايا فدرنا جميع الحلول، حيدنا الكونيكسيون، حيدنا الباتري، حيدنا كلش. مع ذلك فمازالت قالت هي. فغادي نجي قلنا غنسميوها ريموف ديب. وهاد ريموف ديب هادي شنو كتاخد؟ غتاخد لي الاندكس ديال داك مثلا شنو عندي هنايا ديال هاد ديبونس هادي. فكل ديبونس عندها اندكس ولا كل كاع عنده اندكس. مثلا هاد الاولى عندها 0 1 2 اللي كاينه في الليست، حيت كل ليست فهي اراي.
الأراي كتبدا من 0 1 2 نفس الشي هنايا. فاش نكليكي هنايا غادي نسوبريمي مولات هاد الاندكس اللي كليكيت انا عليه. فغنقول ريموف ديب هكذا ديبونس. وهاد ديبونس شنو غتاخد؟ غادي تاخد لي الاندكس، غادي تاخد لي الاندكس ديال الاخر ديال الديبونس. فغادي نجي هنايا غادي نزيد جوج، غنزيد الديبونس اللي حيدت والاندكس. فهاديك الديبونس اللي حيدت علاش غادي نحتاجها؟ حيت غادي نصيفطها للبارون هنا لأ بوان فيو، غنصيفطلو الديبونس اللي تحيدت باش الديبونس اللي تحيدت غادي تزاد للمونطون. فدابا غادي نعاودو نرجعو فين كنا هنايا. فهاد البروجي شوية يعني راه يعني غير أنا براسي مصوبتو حتى يعني حماقيت وشوية معقد. فحاول أنك إلا مفهمتيش شي حاجة حاول تعاود الفيديو مرة أخرى. فغنقول 10 بوان ديبونس اللي هي الأراي ديال الديبونس ديالي، وغنقول بوان شنو غنقول؟ كاينة واحد الميثود ديال جافا سكريبت اللي هي سبلايس. هاد سبلايس هادي شنو كدير؟ كتاخد الاندكس ديال ليليمون اللي غادي تحيد وكتعطيها شحال من واحد غنحيد غير واحد الاندكس، هو هاد الاندكس هذا ديال الديبونس. ومن بعد ملي كنحيد الديبونس كنقول 10 بوان عاوتاني كنصيفط واحد ليفينمون للبارون ديالي كنقولو بانني راني حيدت واحد ديبونس، وهاد الديبونس كنصيفطها له داك الديبونس اللي تحيدت باش المونطون ديالها غادي نزيدوه هنايا في المونطون ديالنا. ملي نسبرميها من هنا غتزاد عندي هنايا. فدابا هاني زدت هاد ريموف ديبونس، فنفس الشي غادي نزيدو في الكاع. فبعدا خصني نلخر في كيسميتو في في الكليك ديال بعدا في الكليك ديال هادي هنا في الاون كليك غنحيد هاد الاخر، غادي ندير ريموف ديب. وهاد الديب هادي غادي تاخد ديب ومعها الاندكس. ديب هي هاد ديبونس هادي والاندكس هو الاندكس ديالها. فحنا قلنا غادي نسبريميو هداك الاندكس منها وغادي نصيفطوها للبارون ديالنا اللي هو هذا. فبعدا قبل ما نصيفطو للبارون غادي نجيو لهنايا اد كاع غادي نزيدو عاود نفس الشي، غير هي غادي نسميوها ريموف كاع، وغادي تاخد لنا حتى هي كاع، نديرو لها كاع بلا اس، وهنايا كاع، وهنايا ريموف كاع، هنايا الاندكس، وهنا ماشي ديبونس وانما كاع. غندير سبلايس نسبريمي منها هداك كاع اللي حيدت. هنايا نجي ندير ريموف كاع، وغادي نعطيها هنايا الكاع ومعها الاندكس ديالها. فدابا ملي درنا هادشي غنخليوه يكومبيلي وغادي نشوفو كيفاش غادي نلخرو. غادي نشوفو كيفاش نريكيبيريو من بعد لي كاع ديالنا في البارون ديالنا. فنشوفو دابا بعدا نحيدوهم وعاد من بعد نريكيبيريوهم. فدابا المونطون شتو مازال عندي هنايا 5000، غادي نحيدوه. فمن بعد غادي نشوفو علاش بقات عندنا تما 5000. فغندير صالير مثلا هنايا، الصالير هادي مثلا غنعطيها 5000. جاني ندير بلوس، هنا غندير لوكاسيون 1000 موان ترونسبور هنايا 100 ولا 1000 ولا اللي كان موان. دابا جيت انا لهنا حيدت هادي، فإلا كليكيت متحيدتش، كليكي على هادي كتحيد، هادي كتحيد، ولكن كاين المشكل عندي في الكاع. فغنعاود نرجع للكاع، ربما راني غلطت شي حاجة. ريموف كاع هي هادي، فمعرفتش علاش هاد ريموف كاع، ربما راني غلط فيها، غادي نكون غلط غير في الميثود وصافي. نطلعو غير الفوق نشوفو السمية ديال الميثود. فربما كاع غادي نتوقفو هنايا حتى الجزء القديم وغنشوف الايرور فين كاينة، و ميم طون يعني خصنا يعني كيما قلنا نقصو داكشي اللي حيدنا ونزيدو اللي زدنا في المونطون ديالنا. فنتشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.